و tellement هبل مسكين، اقسم بالله غير هبل. كنت نستنى افضل خو، ادخل ناحية توسويس عندي، بصح ليك الناس تريبوندي له. المهم كنت تستنى، نحي القنطة نتا برك. مسكينة l'anonyme، من نيتك ولا صح راك تسيي تمشي بعقليته؟ هذا عجبني، ها يسيي يدير كيما انا، شغل fan تاع فوبيا. انت كنت دير اغنية اسمعها وحدك. خا شت l'anonyme، واش راك تجيب لعمرك يا اخو؟ حباك شغل ما الناس ماشي ما واحد ما يحبنيش او contre ك. علاه؟ parce que شغل ما درت لك والو يا اخو، هبلت انت، شغل جاب لي ربي تخربط مخك مسكين الياس. لا كنت نشتيك يا اخو، كنت نشتيك يا صاحبي، راك دير في عفايس تاع واحد دلايلو ذا الخسارة برك. ما راح يدخل لك لا الدعم لا شكوبيك، شايف؟ ما يجي الداعم يدخل لك، سماح يبينها باللي اللي سب فوبيا رانا معاه. صاحبي العزيز، لا انا اللي مقود، نشارجي ونضرب، نشارجي ونضرب ونقول هذا حبيبي يستاهل. بعد ليك حبيبي وش دار؟ يهدر مقود، قال له لياس العزيز خويا.